بلادي بلادي وإن هانت علي عزيزة، ولو أني أعرى بها وأجوع. مين فينا ما فكر بالهجرة بالراحة 3 مرات باليوم بعد الأكل؟ يسعد قلبكن. شوف كيف عيشتهم. يقبرني الزهري أنا بس. يا أقول لك يا زلمة، هذول دمى واللي عنا دمى، الله بعين. من دمى بلادك لطع خدادك. من يا زلمة أقول لك والله إنكم فاهمين الحياة بدل الدراما اللي عنا. طبعا بياكلوش هم تأمين شامل ولا ضد الغير، بياكلوش فلافل مقلي بزيت سيارات. بسحس. ايوه okay okay، حقك على راسي على راسي، بس انا كدمية شو مستفيد من اخت الوضع؟ ها شو مستفيد؟ ولا حدا معبرني.